السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں جو آپ کو دم تلاوت کر کے دینے لگا ہوں وہ بار بار جو آپ کے اوپر جادو کرتا ہے، اس جادو کو ختم کرنے کے لیے جتنا بھی طاقتور ہو، جتنا بھی جادو خطرناک ہو، وہ سارے کا سارا ختم ہو جائے گا، بلکہ اس کا الٹا جا کر نقصان کرے گا۔ آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے اس دم کو تسلسل کے ساتھ آپ نے کہیں بھی کبھی بھی چھٹی نہیں کرنی۔ اس کا ایک مخصوص ٹائم رکھ لینا ہے۔ آپ نے صبح کے وقت رکھ لیں، فجر سے پہلے رکھ لیں، فجر کے بعد رکھ لیں، رات کو عشاء کے وقت رکھ لیں، مغرب کے بعد رکھ لیں۔ جب بھی آپ کا ٹھیک وقت ہو، جو آپ وقت دے سکتے ہیں اس کو، یا آپ نے تسلسل کے ساتھ اس کو سنتے رہنا ہے۔ جتنا بھی سخت جادو ہو، کوئی کر رہا ہو، بار بار آپ کے اوپر جادو آ رہا ہو، بار بار آپ کو تنگ کر رہا ہو، آپ کے سارے کام کاج، آپ کی ساری بندشیں ہو چکی ہوں، اولاد کی بندش، رشتوں کی بندش، کاروبار کی بندش، نوکری کی بندش، بیرون ملک سفر کی بندش ہو، سارے کا سارا معاملہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ دم آپ نے روزانہ اپنے گھر کے اندر، فیکٹری ہے، دفتر ہے، جو کچھ بھی ہے، آپ نے وہاں رکھ کے اس کو اونچی آواز سے آپ نے لگا دیا کرنا ہے۔ روزانہ آپ نے اس کو توجہ سے سنا کرنا ہے، اور آپ کے ارد گرد، آپ کے گھر کے اندر، آپ کے کمروں کے اندر اس کی آواز جانی چاہیے۔ انشاءاللہ جہاں جہاں تک اس کا آواز جائے گی، اس کلام کی طاقت سے انشاءاللہ جادو آپ کے اوپر اثر نہیں کرے گا۔ اگر آپ کا جادو آپ کے اوپر اثر انداز ہو چکا ہے تو وہ جادو ختم ہو جائے گا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بحسر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا
إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وما عمل لك الواحد يا حامد هذا الكتاب أبطلته بالواحد الأحد الذي لم يتخذ صاحبته ولا ولدا وما عمل لك الإثنان أبطلته عنك بالإثنين آدم وحواء وما عمله الثلاثة أبطلته عنك بالثلث جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وما عمله لك الأربعة أبطلته عنك بأربعة كتب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم وما عمله لك الخمسة أبطلته عنك بخمس صلاة وما عمله لك الستة أبطلته عنك بستة أيام وما عمله لك السبعة أبطلته عنك 7 سماوات وما عمله لك 8 أبطلته عنك 8 حملة الأرش وما عمله لك 9 وأبطلته عنك 9 آيات وما عمله لك 10 الكرام البررة تلك 10 كاملة فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين والفاسدات والساحرات ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل بما تصفون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كبرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النجوم انكدرت وإذا الأسحار بطلت وإذا الجبال سيرت وإذا الأسحار بطلت وإذا العشار عطلت وإذا الأسحار بطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الأسحار بطلت وإذا البحار سجرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النفوس زكيت وإذا الأسحار بطلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الأسحار بطلت فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وما عمل لك الواحد يا حامد هذا الكتاب أبطلته بالواحد الأحد الذي لم يتخذ صاحبته ولا ولدا وما عمل لك الإثنان أبطلته عنك بالإثنين آدم وحواء وما عمله الثلاثة أبطلته عنك بالثلث جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وما عمله لك الأربعة أبطلته عنك بأربعة كتب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم
وما عمله لك الخمسة أبطلته عنك بخمس صلاة وما عمله لك الستة أبطلته عنك بستة أيام وما عمله لك السبعة أبطلته عنك 7 سماوات وما عمله لك 8 أبطلته عنك 8 حملة العرش وما عمله لك 9 أبطلته عنك 9 آيات وما عمله لك 10 الكرام البررة تلك 10 كاملة فلما ألقوا سحروا أعين الناس وسرابهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين والفاسدات والساحرات ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كفرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النجوم انقطرت وإذا الأسحار بطلت وإذا الجبال سجرت وإذا الأسحار بطلت وإذا العشار عطلت وإذا الأسحار بطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الأسحار بطلت وإذا البحار سجرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النفوس زوجت وإذا الأسحار بطلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الأسحار بطلت فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور والله غير حافظ وهو أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى له انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وما عمل لك الواحد يا حامدي هذا الكتاب أبطلته بالواحد الأحد الذي لم يتخذ صاحبته ولا ولدا وما عمل لك الاثنان أبطلته عنك بالاثنين آدم وحواء وما عمله الثلاثة أبطلته عنك بالثلث جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وما عمله لك الأربعة أبطلته عنك بأربعة كتب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم وما عمله لك الخمسة أبطلته عنك بخمس صلاة وما عمله لك الستة أبطلته عنك بستة أيام وما عمله لك السبعة أبطلته عنك 7 سماوات وما عمله لك 8 أبطلته عنك 8 حملة العرش وما عمله لك 9 أبطلته عنك 9 آيات وما عمله لك 10 الكرام البررة تلك 10 كاملة فلما ألقوا سحروا أعين الناس وسرهبهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين والفاسدات والساهرات ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كفرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النجوم انقطرت وإذا الأسحار بطلت وإذا الجبال سجرت وإذا الأسحار بطلت وإذا العشار عطلت وإذا الأسحار بطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الأسحار بطلت وإذا البحار سجرت وإذا الأسحار بطلت وإذا النفوس زوجت وإذا الأسحار بطلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الأسحار بطلت فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.